سلام حبوباتي، سلام غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا كامل مهنيين يا رب العالمين. ان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم كاملة بصحتكم يا رب. نعود لكم بهذا الفيديو شابه بزاف، جبت لكم واحد المناظر يا البنات روعه روعه روعه. شوفوا هذا الفيديو صراحة انا صورتها بان نكون يعني صريحه معكم. شوفوا صورتها كنا في رمضان بصح يا اخي قلت لكم في ال live اللي فات ساعة ساعة نجبد هكا نصور، ساعة تصرى لي حاجة ما نكملش هذيك la vidéo، ساعة ومن بعد موراك شغل المونتاج ما قدرتش ندير مونتاج صراحة. l'essentiel بديت لكم بهذا النهار هذا، نوضنا الصباح رحنا لواحد البلاصة جبنا الماء تاع شريب. شوفوا هذا العين يا البنات كيف خدموها، روعة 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 صراحة. حاولت نصور شوية بس كانوا الغاشي صراحة كي لحقت ما كانوش بزاف. سبحان الله انا غير بديت نصور ويبداو يجيو الناس باه يعمروا الماء. خدموها بالطبع كاش نهار لا كتب ربي وليت ليها نصورها لكم بيا، يعني نصور لكم كامل التفاصيل اللي فيها. قلت لكم شوفوا هي جاية في بلاصة عالية والماء تاعها بارد بارد هايل. شغل تصورت هكايا شوية شوية. ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاع اليوم. قلت لكم درت لكم من كل فن شوية، يعني صورت حاولت نصور شوية شوية باه ما نغبش عليكم، بصح للاسف الشديد والله يا البنات على بالي غبت استسمح منكم، وحبيت نشكر كاملة اللي سقساو عليا واللي تحيروا عليا. الله غالب انا كي وليت للدار نخليكم تسمعوا الاذان تاع الزوج جوية الظهر هكاك، راح يأذن الظهر باه كيما نقولوا صليت. من بعد دخلت للكوزينه. هنايا الجنان تاع شيخي البنات كان كيما نقولوا كان معمر بالحشيش وكامل. من بعد جاب له هذاك اللي يحرث ولا كيف يقولوا له. صراحة ولا المنظر ما يعجبنيش كي نحى هذاك الحشيش، والله غاضني هذاك الحشيش. كان الحشيش فيه الورد هكايا في هايل بالبزاف. شوفوا نخليكم تسمعوا شوية الاذان. لا اله الا الله محمد رسول الله. هاوليك قلت لكم كيما نقولوا، قلت وحده قلت لي نفيق باللي راكي في الدار كي نسمع، كيما نقولوا كي نسمع راجلك يأذن. هيا قلت لها مليح كي حكمتي عليا حاجة مليحة ولا واش قال. قلت لكم صورت شوية هكا هذاك النهار، كان قلت لكم في رمضان بالك السمانه deuxième تاع رمضان هكاك normalement، لا كنت شافيه يعني même الاشجار تاع التين مازال ما فتحوش بها، يعني غير كيما بداو يفتحوا. قلت لكم نجي نصور سبحان الله ديما الله غالب. هنايا غدوه من داك، كان نهار الخميس جات العين. ما نوضتش بكري صراحة، كي نوضت معولت كيما نقولوا نبدل الفراش. انا كيما نقولوا الاخر تاعي ندير الدراوس هذيك، ندير زوج، ندير وحده التحتانيه وندير هذيك اللي كيما نقولوا لي نحيتها حنغسلها. شوفوا الشمس، حليت الطاقة الشمس ضربت لي في البنك تاعي، يعني يتشمس روعه ما شاء الله. صراحة انا ال chambre كاش نهار نصور لكم لا حبيتو يعني ندير لكم جولة. هنايا بدلت les draps تاوعي، هذوما les draps كنت خيطتهم هنايا. قلت لكم هاي ليك ال chambre تاعي، في البلاد، اول مرة نصور معاكم هذا ال chambre هذه. صراحة انا ال chambre كنت حطيتها في الصالون الاخر، ومن بعد هاي ليك هنا انا القش كنت طبقت القش، كنت كيما نقولوا كان عندي شوية قش مغسول صراحة، كان في السلة مازال ما طبقتوش. ومن بعد قلت نطبقو ونرتب شوية الخزانة تاعي. هاي ليك كيفاه فرزتها كامل. وصراحة زدت غسلت شوية الفراش اليامات تاع رمضان، كنت نغسل في الفراش، غسلت كامل الزوار اللي عندي اللي كانوا في الجزائر اللي جبتهم معايا. اللي كانوا هنايا في البلاد. هنا كيما هذه كنت نغسل في واحد ال couette هكا، كل نهار نغسل 3 4 حوايج صراحة نرغونهم في الماشينه. شوفوا الماء كانت جات قوية، الله الله، قلت نحيهم كيما نقولوا نرغونهم في الماشينه ونغسلهم نشللهم باليد كما قال. صراحة نحب نغسل الفراش، قولوا لي كيما شكون كيما انا نحب نغسل هكايا حاشاكم برجليا هكا كيما تاع بكري وكامل، يعني بالطبع تغسليهم تعطيهم رغوه وتشليله بالطبع. هنايا الجهة اللي منا شوفوا الاضاءة كانت شوية، هذيك غدوه من داك على ما اظن. واش درت؟ نحيت كامل اللي قعدوا لي، puisque هذيك الجهة كنت نحط فيها الزواري كامل الفراش تاعي، نحيت كامل اللي قعدوا لي تما ومسحتها bien وعاودت. هذه قلت لكم غدوه من داك ثاني بديت كما قال في البنك تاعي فرشتوها. كنت تعرفوا في رمضان ما كانش بزاف شغل، كي تنوضي الصباح juste تنوضي كيما نقولوا حنا المواعن نغسلهم في السحور. هذيك الفراش برك البنك تاعي نسقمو، ومن بعد نروح كان شوية واش ندير، نغسل كيما نقولوا القاش ولا نقعد ساعات، نقعد كي ما يكونش عندي بزاف شغل نقعد. بصح صراحة انا يا البنات هذا رمضان والله ما قعدت يا البنات، غير جبتها شغل وتعب وضياف. شوفوا جوني كيما نقولوا كي رحلت ضياف لي يباركوا لي على الدار، ومن بعد جا العيد ومنا والله ما قعدت. شوفوا هنايا الفراش اللي غسلته هنا، même tapis هذاك غسلته. شوفوا زواري كامل منشورين هنا في الحوش. الحوش تاعي الله يبارك كبير كبير، يعني يرفد خيرات ربي. هنايا même هذو ما شوفوا هذا ال couverture تاع بكري. هنايا كما قلت لكم هاي ليك مازالوا لي هذوما اللي ماشي مغسولين صراحة. هذوما هذه القرونه وهذه الاخر كانوا عندي في الجزائر. صراحة كنت غسلتهم باه نكون صريحه معاكم، بصح كي جبتهم مع هذيك التحرحيره تاع الرحلة ومنا قلت نجوز لهم شوية. même هذيك ال couette الفوقانيه كنت غسلتها في الجزائر، بصح قلت نعاود لهم رغوه خفيفة وخلاص. يبا واش درت؟ هذوك اللي قعدوا لي تما، قعدوا لي هذوك الزواري وهذوك les couvre-lits الفوقانيين، قلت نحيهم، puisque كنت déjà غسلت. شوفوا الفراش تاعي غسلته على 4 خطرات، هاوليك شوفوا كنت غسلت هذو كامل تما. كنت نغسل ونطبق ونحط في واحد ال chambre. كي كملتهم كامل قعدوا لي غير هذوك اللي وريتهم لكم مع الاول تما، قلت نحيهم ونمسح الخزانة ونرتب هذوما المغسولين ونعطرهم بالطبع. انا شوفوا التعطير، انا نحب نعطر بهذوما، شوفوا هايلين يا البنات، يعطوا واحد الريحة ما شاء الله. مع انه هنا في البلاد ما كانش ريحه تاع l'humidité، ماشي كيما كنت في الجزائر. شوف ونعطر بهذو تاني يعطوا ريحه هايلة يا البنات. ونحط الصابون بين couverture او couverture، نحط الصابون ونعاود نعطر بهذا المعطر هذا. شوفوا انا الفراش نحب تكون فيه ريحه شابه. هاي ليك هنا. وبعد موراها جيت ندير شوربة فريك. شوفوا يا البنات شوربة فريك في القدرة تاع الفخار، واش نقول لكم تجي هايلة. هنا درت شوية زيت، درت شوية السمن، ودرت اللحم ودرت شوية دجاج هكاك نص فخذ تاع الدجاج، نخليه يتقلب bien. ومن بعد نجبد البصل تاعي كما قال سي البصل. نجيب سي البصل تاعي وحبيبه ثوم هكاك واحد 3 ولا 3 حتى 4 فصوص تاع الثوم، نرحيهم bien. كي يتقلى معايا اللحم نحط البصل تاني هاوليك، نرحيه شوية ماشي حتى يولي ما. هنا شوفوا بيت الخزين شحال نفعني يا البنات في هذا رمضان هذه. هنا الاخر الطماطم كانت في الوقت هذا كانت غالية، كانت عندي انا مكونجليه في ال congelé. نجبد هكا برك les gobelets هذوك، درت زوج ودرت معاهم مغرفه تاع عكري ودرت معاهم مغرفه تاع طماطم مصبره. شوفوا طماطم مصبره اللي يسكنوا في الشرق ومنها هذه عمر بن عمر هايلة يا البنات. في الجزائر ما نستعمل زهره ولا بصح هنا في الصيف نلقى هذه عمور هايلة يا البنات. نخليها نرحيها مع بعض مع طماطم الحب والاخرى، نرحيها بيها. شوفوا هنا نوري لكم القزبر تاعي، الله الله اللي غرستو. كاش نهار نصور لكم الفيديو كيفاه غرستو. قلت لكم عفوا، هنا جبت الفريك هنا مخلط بالمرمز. انا نحط بالمغرف صراحة، كل مغرف يدير لي bol تاع شوربة. هاي ليك. شوفوا هنايا نسيت، حسبت ونسيت شحال درت، عاودت رجعت الاخر تاعها وعاودت حسبت. هنا شوفوا هني هذا وين رميت البصل تاعي يتقلب يا. شوفوا هنا الشوربة تاعي تطيب في التقليه، نقلي ونعاود، قد ما قليت نزيد نقلي. شوفوا هنايا الفريك تاعي نشلو بالما يكون يغلي. شوفوا درت هنايا 4 مغارف، كل واحد يدير على قد la famille تاعو. درت 4، انا ندير قيس يومين صراحة الشوربة، باه الواحد يقتصد في، ما نقولوش في اللحم قد ما نقولوا في البصل ولا واش قال. ومن بعد هنا رميت الطماطم مصبره اللي رحيتهم كامل مع الطماطم حب والاخر. هنا درت فلفل كحل، درت قزبر، درت تابل الشوربة، درت تابل، درت الاخرى الملح، ودرت راس الحانوت. هنا درت شوفوا هذا الرشه تاع عفوا تاع نعناع اليابس، تعطيك واحد البنه ما شاء الله. هنا شوفوا كيف تكرمل لي البصل، نقلي ونعاود، قولوا واحد ساعة ولا وانا نقلي فيها. هنا زدت مرقت بالما يكون يغلي. هنايا كنت مع الاول وريت لكم واسمها، هنا رميت الحميصه طيبة صراحة. كنت وريت لكم الدبشه، كانت ما عنديش ما شراليش، كانت صغيرة هذيك الدبشه اللي نحيتها من الاخر، قلت هذيك نزين بها، وهذه كي جابها لي قلت نحط بوكي تاع هذه من هذه اللي شراها. ايبا واش درت؟ درت نص ربطه كبيرة تاع دبشه والاخر تاع كرافس، وعود كيما نقولوا تاع كرافس، وواحد تاع نعناع، نغسلهم بيا ونربطهم بالخيط هذاك الاخر ونحطهم يتواسعوا. انا كان قضالي شوية، جاب لي شوية فلفل، شوية طماطم. كانت هذا الطماطم هذه، انا الطماطم هذه صراحة نشريها لي نحطها برك في السلاطه وفي الحميص برك. انا جاب لي دجاج، الاخر هذا الصدر الدجاج هذا نديرو، غسلته بيا ودرت له شوية خل وشوية ملح، حطيته في باسينه، ومن بعد جيت موراها نقي هذا الدجاج هكا. جاب لي deux cuisses تاع الدجاج نقطعهم يعني نقيهم بيا، وصراحة ساعة ساعة نحي لهم هذيك الجلدة. بصح الخطرة هذه درتهم بال chalumeau هذاك، صراحة هذاك ال chalumeau هايل يا البنات، يعني اللي ما عندهاش ننصحها تشريه، ورخيص يعني 70,000 ولا 80,000 تجيبي واحد، يعني يعاونك بالبزاف. انا هذوما الاخر نحب نحيهم البنات. شوفوا l'essentiel نقيت الدجاج تاعي، خدمت كيما نقولوا، الدجاج ما حبيتش نحطه في الفريجيدير هكاك بلا ما نغسلو، يعني كنت هنايا وقت جوية 6 تاع العشية، ومنا كان مطلوع ومنا، بصح قلت والله غير نحيه من الطريق، قلت والله ما نخليه هكاك هايليك، puisque انا من النوع اللي يكره ينقي الدجاج، ما نحبش نقية، ما كان نحطو في الفريجيدير نعود نعجز عليه ومنا. تما نحاول قدر المستطاع كي يجيب لي الدجاج ولا نقية، تما ما ندخلهاش طول من الفريجيدير، نقيها ونخليها تقطر، من بعد نخبيها في ال congelé direct، يعني غير الا جاب لي الدجاج في الليل. انا في الليل والله ما نحب نخدمو. هاوليك chalumeau اللي قلت لكم عليه، اسمحوا لي برك راني la grippe سنة والله ما حبت تخطيني. هنايا درته في الماء والخل، كنت غسلته بيا، زدت الماء والخل ودرت شوية قارص ثاني. شوفوا انا الدجاج نغسل ونعاود، قد ما درت له قارص قد ما درت له الخل وهكاك وتجيني فيه ريحه ما تعجبنيش. انا بعد ما كيما نقولوا نقص عليا هذاك المرقه هذيك نقصت عفوا، لحت الفريك تاعي، ومن بعد جيت هنا ندير هذا واسمو شغل طفلو هذا يا خاه راحت لي، درته بالحليب تاع البقرة هاوليك هذا هو. كشغل تيجيكم كشغل كيف يقولوا له موس تاع شوكولا هكا. ولا درت الماء، نص اطره تاع ماء، درت هذيك الاخر اطره تاع حليب عفوا، ومن بعد درت هذاك ال paquet تاع ال flan ودرت السكر. شوفوا انا نقصت شوية هنايا السكر، جاني شوية مر، هما دايرين في ال paquet دير 4 مغارف تاع السكر، وتخليه هكا تحركيه قبل بارد في بارد وتحطيه فوق النار. شوفوا هنايا ال cuisinière تاعي كانت في حاله شغل كي حطيت الفريك هذاك سحلي شوية الوسمو المرقه هذيك تاع الشوربة، وما نقدرش نرفد، وكان زعما حاجة خفيفة ولا عندي طبيعة نرفد ونمسح ال cuisinière نعاود نكمل الطياب. بصح في هذيك القدرة تاع الفخار والله ما قدرت، parce que كان نحيها خفت تتكسر لي ولا يبقى قلت خلي كي طيب نغسلها bien وخلاص. l'essentiel هنايا درت هاوليك الاخر تاعي ال flan تاعي، انا الكمية هذه درت لي 3 هاوليك. l'essentiel حاولت نشارك معكم بعض الاشياء اللي درتهم. انا درت لامونه، صراحة كنت مبالي يعني نصور، بصح finalement ما فقتش مع روحي حتى شفت بلي مانيش نصور. l'essentiel الوصفة راهي كاينه في القناة، الطريقة برك اللي كيما نقولوا اللي خدمتها بها اللي مختلفة شوية. البريوش هذاك عطيت له شكل واحد اخر، sinon الوصفة تاع الليمونه يعني كاينه في القناة وبزاف بزاف ناس جربوها وعجبتهم. هاليك كاش نهار بالك نعاودها لكم بالتفصيل. هنا كنت المطلوع ثاني كاين في القناة اللي غني يعني التعريف يجي هايل. انا جيت برك نديرو هكا نخبزو ونبدا نطيب فيه. ندير ديما 3 مطلوعات، واحدة نبعثها للشيخي وزوج لينا حنا. هنايا بعد ما طابت الشوربة وكامل وستيكيت الطابله تاعي بالشي القليل الشي اللي كاين. يعني هذه هي الفيديو تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يعجبكم. نتمنى ما تنسونيش بال j'aime وال partage. سلام حبوباتي.